So هاي السفرة يا جماعة حتكون تقريبا أسبوع، مسافرين عشان بكرة عندنا ال anniversary. بكرة بنكون كملنا أنا وسارة 3 سنين مع بعض. غلط. ما تقولي لي غلط هلا توقعيني بالفخ. وقع فخ. ايه صح، 3 سنين صح؟ ايه. لقد وقعت في الفخ. المهم فسفرتنا هالمرة حتكون على إيطاليا. إيطاليا، بس إيطاليا ايه منطقة ثانية. ايه مناطق يعني ثانية. قلت له أمالفي coast. أمالفي coast. بس الفكرة إنه هالمرة حيكون عندنا صور أحلى. مميزة، وفيديوهات مميزة. لأن المرة الماضية وقت سافرنا كمان ما كان عندنا صور مع بعض، يعني كنا ندور دوار على حدا. فهالمرة حيكون معنا مين؟ يوسف، المبدع يوسف، وحنصور كمان شغله هنيك. فا ايه يكون كله full package. بس والله زمان عن الممر وزمان عن الطيارة A380. ما شاء الله بدنا طريق تقريبا 7 ساعات ونص لحتى نوصل. ان شاء الله ما تخاف ويصير عنده توتر، اعطيناها ادوية مشان حمل. Thank you. جاهزة؟ من التوتر بطلت تسمعني. اخ يا جماعة، اخ وصلنا، وصلنا، وصلنا على ايطاليا بعد 8 ساعات. اوف حسيت وجهي راح. وصلنا على ايطاليا بعد 8 ساعات لان الطيارة تأخرت ساعتين حتى اقلعت كمان، فكنا قاعدين بالطيارة. المهم كانت حسيتها رحلة كتير طويلة، بس الحمد لله وصلنا. بس صار معي شغلة، اول ما وصلت نزلت طلبت Uber، ولا تعملوا هذا الشيء، المكان بعيد. Okay قلت اول ما اوصل بطلب Uber، طلبت Uber، الكابتن حط انه اخذني وراح واختفى، وانا قاعد بستناه وبحكي معه واختفى وراح. حتقولوا انه ممكن اخذ واحد تاني، بس لا، هو واقف عند coffee، في محل coffee موجود، ضل واقف عنده، حط انه اخذني، بعد نص ساعة حط انه نزلني. ضايقني اقسم بالله. كان بده مني 466 يورو وحط انه نزلني، وبقى توصل ل Uber انت تتناقش معاهم تحكي معاهم ما في. المهم ما علينا، طلعنا بقطار. بس حلوة حلوة حلوة. لا القطار أسرع على فكرة، يعني أنا قلت سيارة عشان نروح direct على ال location، بس قطار خلص بنروح بعدين بنطلع. لسه عندنا boat، لسه عندنا boat، عندنا boat وقطار ومترو تاني، قطار تاني. بس العذاب هاد حتوصلي على مكان حتقولي الحمد لله. هذا كله لانه ما بدي اخذ طيران داخلي صح؟ ايوه كله لانك انت ما بدك تاخذي حضرتك طيران داخلي. بس ان شاء الله ان شاء الله يعني حتنبسطي، حتكون من احلى الرحلات كالعادة. Yes هاي احلى. انت كل مرة بتقولي لي هاي احلى وهي احلى، بس هاي احلى. ليه متاكد؟ لان جيت لهون انا قبل وكثير حبيتها. جيت لهون ونزلت story انه زوجتي المستقبلية جاهزة على حالك نعيش هون. صحيح. وحاخذك على نفس المكان اللي انا صورت فيه هذا الفيديو، وحنقعد فيه، يعني حنقعد بهذا المكان. عن جد؟ ايه حنقعد بواحد من البيوت هذوليك. طب انا هلا جوعانة. اها انت هلا جوعانة. يوسف من هلا عم ببلش تصوير. حلو كثير حلو ال shot هيك. قول والله. هيك والله cinematic. انت طلباتك اشياء غريبة باوقات غريبة، بس هلا يعني جوع. شو الغريب بالقطار؟ جوعان؟ انا ميت جوع. Okay ميت جوع، بس كيف بدنا ناكل هلا؟ انا مش عارف اصلا كيف اطلع من هون. في lens اذا بدك. ايه تاكلي lens؟ عدسة؟ بصير هيك احكي معك. عدسة كتشك.